الرياضية. يبدأ المنتخب السوري اليوم مشواره في تصفيات كأس العالم لكرة القدم، ويلعب المنتخب السوري في المجموعة الأولى إلى جانب منتخبات إيران، كوريا الجنوبية، العراق، إمارات ولبنان. نحن الملايين، نحن الجمهور اللي شجع، نحن التشجيع يلي على الصوت وسمع، نحن الفرحة لما يفوزوا، نحن القوة لما يعوزوا، نحن كتار كتير كتار قد ما تفرقنا بنتجمع. نحن الملايين، نحن الجمهور اللي شجع، نحن التشجيع يلي على الصوت وسمع، نحن الفرحة لما يفوزوا، نحن القوة لما يعوزوا، نحن كتار كتير كتار قد ما تفرقنا بنتجمع.